اللي بدأ كيوم عادي لممارسة التدريب والتحضير للمباريات الجاية اتقلب فجأة لموقف استثنائي. تعرض رباعي فريق سيراميكا كليوباترا مواليد 2005 منذ ساعات لحادث سير بعد ما خلصوا التمرين واتنقلوا المستشفى في أكتوبر. والرباعي هم محمد رمضان، محمد سامح، أنس باهر، ومازن عمر. حسب التحريات الأولية اتضح إن العربية اللي كانوا راكبينها اتصدمت من الجنب بواسطة أتوبيس نقل واختلت عجلة القيادة. العربية اتقلبت من فوق محور 26 يوليو من ارتفاع 12 متر. كلهم مصابين واتنقلوا المستشفى. 3 منهم مصابين بكسور وخدوش بسيطة وهيخرجوا بعد 3 أيام. لكن محمد رمضان الشهير بدونجا دخل العمليات علشان اتعرض لكسر في الجمجمة ونزيف داخلي، وهو دلوقتي في العناية المركزة. وده طبعا أثار قلق كبير وسط زملائه والمشجعين اللي بيتمنوا له الشفاء العاجل والرجوع للملاعب بسرعة. وطبعا وزير الشباب والرياضة فورا وجه وكيله بالتوجه إلى المستشفى اللي اتنقل ليها اللاعبين من أجل الاطمئنان على حالاتهم والعمل على اتخاذ اللازم. وبيتواجد مع اللاعبين دكتور فريد رضوان رئيس الجهاز الطبي بنادي سيراميكا، وإسماعيل يوسف رئيس قطاع الناشئين في نادي سيراميكا، والكابتن تامر عبد الحميد مدير القطاع. ودلوقتي بيتم رصد الكاميرات من قوات الأمن المصري علشان يعرفوا مين اللي خبطهم. أحياناً بتتغير الأحداث بشكل مفاجئ بين ليلة وضحاها، وده بيعيد تشكيل الواقع ويغير مسارات الأفراد والأحداث بشكل غير متوقع، زي ما حصل في حادثة وفاة مشجعتين النادي الأهلي نورهان ناصر ونرجس صلاح. حادثة النهاردة اللي تعرض لها لاعبو فريق سيراميكا كليوباترا بتفكرنا إن اللحظات غير المتوقعة ممكن تصيب بصمتها على المشهد الرياضي. الحادث ده أثر على فريق سيراميكا كليوباترا بشكل كبير، مش بس من الناحية النفسية للاعبين وأهلهم، لكن كمان من الناحية الرياضية. الفريق كان معتمد على الرباعي ده في المباريات الجاية، وغيابهم هيسبب ضغوطات إضافية على بقية اللاعبين والجهاز الفني. وأخيراً نتمنى إن الرباعي يتعافى بسرعة ويرجعوا لممارسة رياضتهم اللي بيحبوها بكل قوة وحماس.